Bonjour et bienvenue sur Apprendre le français avec OC. Aujourd'hui, nous allons continuer à apprendre comment bien prononcer les sons du français. أهلا بيكم على قناتكم تعلم اللغة الفرنسية مع حسين. النهاردة هنكمل مع بعض سلسلة تعلم أصوات اللغة الفرنسية. النهاردة الحلقة الرابعة quatrième épisode. On a 3 sons, عندنا 3 أصوات. Le son K, K, le son S, le son J, J. طيب. On commence par le son K. Le son K, صوت K عندنا 3 حروف. K ومعانا CA, CO, CU. K, CA, CO, CU. وعندنا ال Q, U, E وال Q. تمام؟ 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 أشكال ممكن تسمع فيهم صوت ال K. طيب. Par exemple, la lettre K comme kilo, kangourou. Kilo, kangourou. On répète. Kilo, kangourou. طيب. صوت ال CA وال CO وال CU. CA زي camarade. Camarade. Capitale. Capitale. Copain. هنا بنخش على CO. Copain. Copain. camarade هنا يعني رفيق أو صاحب. Capitale يعني عاصمة. طيب خش على CO. Copain. Copain يعني صاحب. Content. Content يعني سعيد أو مسرور. طيب نخش على CU. Cuisiner. Cuisiner يعني يطهو أو يطبخ. كوير يطهو. يبقى كويزيني يطبخ وكوير يطهو. تمام؟ طيب يبقى عندنا CA, CO, CU se prononce K, KO, Q. طيب عندنا ال QUE ودي بتيجي à la fin du mot في نهاية الكلمة زي logique. logique منطقي. logique. طيب informatique. informatique. informatique يعني معلوماتي. طيب وممكن تيجي ال que à la fin du mot زي كلمة 5. 5 يعني رقم 5. طيب نيجي دوزيام مو أو دوزيام son عندنا الصوت الثاني صوت le son du S. son du S صوت ال S. نسمع ال S فين يا مسيو أسين؟ نسمع ال S في السي سي دي فاكرين هنا السي A والسي O والسي U؟ طيب لو انا عايز انطقهم اس هحط سي دي. هحط ايه؟ سي دي زي سي سي دي ا، سي سي دي او، سي سي دي يو. طيب هنا عندي في السي سي دي ا زي سا. سا يعني هذا. فرنسي. فرنسي. فرنسي يعني فرنسي. لو حط اللو يبقى لو فرنسي يعني اللغه الفرنسيه. طيب عندي السي سي دي او زي السون. لو سون. لو سون يعني درس. façon. façon يعني طريقة. leçon. façon. maçon. maçon اللي هو عامل البناء. maçon. طيب بعد كده السي دي يو زي préconçu. préconçu. préconçu يعني مسبق أو بطريقة مسبقة. préconçu. préconçu ودي نادرة جدا إنك تلاقي السي دي يو مش شائعة. طيب يبقى احنا كده خدنا السي دي A والسي دي او والسي دي يو. طيب نيجي بقى عندنا السي اما يجي وراها او او اي او ايغريك سو برونونس اس. سو برونونس اس. طيب كوم كوا باغ اكزومبل زي ايه؟ زي السي او زي سو. هذا سو. سونتر. سونتر. طيب السي اي زي 5. سينما. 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 طيب السي ايغريك زي سيكل. سيكل. طب سو هذا سونتر يعني مركز. 5 رقم 5. سينما يعني سينما. سيكل يعني مرحلة. طيب كده خلصنا صوت الك وصوت الاس. نيجي على صوت الج. ج زي بيجي معانا في 4 أشكال. لا لتر جي زي جو. جامي. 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 شوف انا غلطت قلتها ازاي؟ قلت جامي. لا افتكروا معانا الا اي صوت الا. جامي.
jamais, jamais, jamais. D'accord? je, jamais, jamais. نفتكر مع بعض الدروس القديمة، الحلقة الأولى ولا الثانية دي مش فاكر، اتكلمنا على الإيه؟ السون أي سو برونونس jamais, mais, jamais. طيب عندنا je, jamais, Japon, janvier. طيب يبقى ده لا لتر جي سو برونونس ج. طيب عندي الجي او والجي اي والجي ايجريك سو برونونس ج. زي ايه؟ جنرال، genre général يعني عام، genre يعني نوع، général genre. طب عندي الجي اي زي جيراف. اخر حاجه عندنا الجي ايجريك ودي برضو نادره شويه، سي تري رار، كوم جيمناستيك واختصارها جيمناستيك يعني رياضه الجمباز او اللياقه البدنيه. ده كان درسنا النهارده، ودي كانت اخر حلقه من حلقات سلسله ليسون دو فرونسي. انا بشكركم واتمنى تكون السلسله عجبتكم، وان شاء الله انتظروني في دروس جديده على قناتنا Apprendre le français avec Hossein. Merci et à la prochaine. Salam alaikum.